توقعات على المباراه، ان شاء الله مباراة صعيبة ضد الفريق البلجيكي، فريق عنيد على المستوى الاوروبي. نتمنوا من الله الدراري يقدموا مستوى جيد اللي يشرفوا به الراية المغربيه، وان شاء الله مربوحه وماكينه. سير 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 سير. ديال المباراة فيما يخص بلجيكا مربوحه ان شاء الله. هادشي اللي غادي نقدر نقول لك، ما كاين غير سير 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 سير. حنا تايقين في الدراري ديالنا، تايقين في اللعابه، تايقين في المدرب. مربوحه ان شاء الله وديما مع ان شاء الله. اولا قبل كل شيء تنشكر هذا الجمهور وهاد الناس اللي جاو وفروا من وقتهم ومن مالهم الخاص باش جاو ديبلاصاو من المغرب حتى لقطر. ان شاء الله حنا بغينا غير التعادل هذا الماتش هذا ونلعبوا كل شيء على الماتش الاخراني ديال كندا ان شاء الله، ونتفائلوا بالخير، نتفائلوا بالخير ان شاء الله، وديما مغرب. حمزة والسلام على الاجمعين. ان شاء الله اليوم جينا حنا متفائلين ان شاء الله باللي غنفوزوا ان شاء الله، ولا بالاحرى غادي يتعادلوا ماشي مشكل. علاش؟ بالنسبة لنا حنا الماتش ان شاء الله الثالث ديال كندا، ال finale، هذاك هو اللي نقدروا نعطيو فيه كل شيء. هذا واخا هكاك غندخلوا حنا متخوفين، غادي نلعبوا 50 50، يعني ما يمكنش نعطيو كل شيء، على الاقل نقطة واحدة باش الماتش ديال كندا غنلعبوا finale الكل في الكل، ما عندنا ما نخسروا ديك الساعه. ان شاء الله خدينا مربوحه. نقطة ان شاء الله تبارك الله، ما خديناش نقطة راه الماتش الاخر غنلعبوا الكل في الكل. وان شاء الله الامل ديال العرب باقيين هازينو فوق العاتق ديالنا، والمغاربة ان شاء الله نتمناو انهم يدوزوا، ونتمناو التوفيق للمنتخب الوطني والسي وليد الكراكي. والله الا ان شاء الله حاسين باللي هذه النسخة هذه ان شاء الله غندوزوا وغنفرحوا اجمعين، والله يوفقنا يا ربي، نستاهلوا ندوزوا قسما بالله. شكرا. والله شكرا حبيبي. حنا مرضين والدينا وان شاء الله نستاهلوا. شكرا. وديما مغرب. ديما مغرب. المغرب. الصراحة ان شاء الله، الصراحة تايقين في المنتخب ديالنا، والمهم ان شاء الله نخرجوا بواحد الرباح، كنتمناو 2-1، وهذا ما كان، ندوزو ان شاء الله هانيين ان شاء الله. ان شاء الله. الدور المقبل. ان شاء الله.